واخيرا هاي الدريسات الحلوة والشورتات، هو هذا اللي راتبني. بس هذا ما ادري شو لون، ما ادري شلون مشحم، عبالك لون تاكسي. هذا اللون حلو متناسق. ايه كلش حلوات هذني. بس هو ما قال لي القياسات، خليني اشوف القياس، يمكن يجي على قده. اي هذا يمكن okay، بس الشورت خليه اشوف. يما يما. صار لك ساعة قلبي بيه شيش مالتك كاني. بسم الله، انت انسان؟ لا طلي. ما ادري، انا اذا اريد اشوف لبني دريسات وعبالي واقف مثل الملكان. يابا صافن صافن صافن، واحد دايخ اذا ما تشوفين شكلي نظارات. على كيفك يما، ايش قايلين احنا؟ اقول لك هاي من انا اشتريت الفانيله؟ لا من العلوه. تمشي عمي تمشي تمشي، لا تعرفين لا حجم لا رقم، بس تمشي. بس هذول وين صاروا؟ باع المحلات من يعزلوهم يزعلون. شوفوا الامانة من يشيلهم نزعل. هسه محلكم ايش قديش كبره، ايش حاط الملكان هنا بالشارع؟ دوخرها. يمه خفت. شنو معود؟ اشوف؟ يا ما اشوف انت لابس اصفر حالك حال الملكان. المهم دزيتك على جولتشي، وينه؟ جبته لك هذا. هذا جولتشي؟ طبعا. ما شاء الله هذا حامي. لا عمي دقيقة عمي، هذا مين يطفي؟ هذا شنو؟ طفي طفي. هذا ياخذ باتري ينقلب. اقول لك جبت لك اياه من المول هذا. لك بابا جولتشي يخبل، هذا شريف ونزيه وامين يخبل. شريف ونزيه وامين؟ شنو راح اعينه بالنزاهه؟ بابا رايد جولتشي.